بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم دكتورة سهير العجمي. هكلمكم في كتاب صحة المرأة وصحة الطفل. هنتكلم فيه، خلصنا صحة المرأة ودلوقتي بنتكلم في صحة الطفل، وهنبدأ في شابتر 6. شابتر 6 هنتكلم على البريست فيدنج، الرضاعة الطبيعية. breast feeding from from birth to 6 months، من ساعة الولادة لغاية 6 شهور. having the baby start to breastfeeding، من يوم ما يتولد او من ساعة ما يتولد لازم الطفل يبتدي ياخد الرضاعة الطبيعية. after birth stimulate the production of the mother breast milk، لازم الام تبتدي تنتبه وتبتدي تطعم الطفل او تبتدي تديله البريست فيدنج. وده هو بيعمل help the mother، بيساعد الام uterus to contract، ان الرحم ينقبض، which reduce the risk of heavy bleeding or infection. وده هو بيقلل ان الرحم يبقى عرضة، يبقى مليان بلاد ويبقى عرضة للانفكشن، فبيبتدي يحصل contraction ويبتدي الدم او البلاد ينزل، اللي هي اللوكيا. The baby should be allowed to breastfeed as often as she want. لازم نبتدي كل ما الطفل يعوز يرضع نبتدي نرضعه. نتكلم على الكوليسترول، والكوليسترول لسه قايلينه في الباب اللي قبل كده ان هو سيك يلوش ميلك، سميك ولونه اصفر، لبن لونه اصفر وسميك، والمذر بروديوس ان ذا فيرست فيو دايز، ده هو بينزل في الايام الاولانيه افتر بيرث، بعد الولاده. وده هو بيحمي بروتكت فود فور نيو بورن بيبي، بيفضل يحميه طول عمره وبيزود المناعه. It is very nutrient and help protect the baby against، بيحميه against pneumonia والديارية and other disease. If regular waiting show that breastfeed baby under 6 months is not grow well، لو الطفل تحت 6 شهور مش بينمو كويس يبقى child may need more frequent breastfeeding، المفروض ان هو محتاج بريست فيدنج اكتر من مره، لان انا تحت ال6 شهور المفروض ما بديش غير بريست فيدنج بس. at least 12 feeding during 24 hours، 12 رضعة في ال 24 ساعة، يعني بمعدل كل ساعتين مرة. period may be necessary، الفترة ممكن تكون أساسية. the baby should suck for at least 15 minutes، وكل رضعة المفروض بتاخد ربع ساعة. The child may need help in learning to take more or the breast into the mouth، المفروض بيبتدي نعلمه اللي هو ياخد الرضاعة ويتعود على الرضاعة الطبيعية. The child may be ill and should be taken to trained health workers، لازم طبعا الطفل اللي هو المريض نبتدي بقى الهيلث وركر دورهم ان هم يعلموا الامهات ويعلموهم طريقة الرضاعة الطبيعية. water or other fluid given to the child، المية المفروض او السوائل او انا بديها للطفل may be reducing the intake of breast milk، ممكن يبتدي لو هو بياخد بقى اعشاب في الببرونة او كده، ممكن كل ده يخلي الطفل يقلل البريست فيدنج، ودي مش حاجة كويسة بالنسبة للطفل. the mother should not give other fluid and should breastfeed only، ما تديش غير البريست فيدنج بس. signs that the baby is in a good position for breastfeeding are the following، مفروض افضل وضع للرضاعة الطبيعية. the baby whole body، كل جسمه is turned toward the mother، ناحية الام. the baby is close to the mother، بيبقوا قريبين من بعض. the baby is relaxed and happy، لازم يبقى مرتاح وفي سعيد ومبسوط. holding the baby، ان انا بحمل الطفل in a proper sucking position، في الوضع الطبيعي للرضاعة. can cause such difficult is، ممكن لو انا ما رضعتوش او ما تشالش الطفل في الوضع الطبيعي ممكن يبقى عنده مشاكل زي سور، كريك نيلز اللي هو يبتدي الصدر نفسه النابلز يبتدي يحصل فيها تشققات. not enough milk، ما بياخدش كمية كافية من اللبن. refuse to feed، بيرفض ان هو يبتدي يرضع. sign that the baby is feeding well، علامات تقول ان الطفل ده بيرضع كويس. the baby mouth is wide open، دايما مفتوح مبسوط يعني. the baby chain، خده is touch the mother breast، خده يبقى قريب من صدر الأم، ده الوضع الطبيعي للرضاعة. more of the dark skin around the mouth the mother nipple can be above the baby
mouth than below it. لازم كل الجزء بتاع النبل يبقى جوه بق ايه الطفل. the baby takes long deep suck. لازم بياخد ايه، يبتدي احس ان هو بيبتدي يرضع وبيمص الصدر كويس. the baby can be seen or heard to swallowing. حاسه ان هو ايه بيبتدي يبلع. the mother doesn't feel any pain in the nipple. وما تحسش باي الم في النبل. almost every mother can produce enough milk when تدي كمية كافية من اللبن. she breastfeed exclusively. the baby is in good position. وضعه لما بيكون كويس. has the breast well in the months. the baby feed as often and for as long as including during the night. وده مهم جدا ان انا ابتدي اهتم بالرضاعة واديله الرضاعة الطبيعية اثناء الليل. more sucking will produce more breast milk. كل ما بيرضع كل ما كمية اللبن بتزيد. سبحان الله. mothers who fear that they don't have enough breast milk. اللي خايفة ان الطفل مش هينزل له كمية لبن كفاية often their baby other food. عشان كده بتديله اكل او بتديله حاجات اضافية. فهنقول لها drink in the first few months of life. this cause the baby to suck less often. ده كده بتبتدي ياخد كمية قليلة من اللبن لما هي بتزود له حاجة تانية مع ايه الرضاعة. والمذر المفروض produce more milk if she doesn't give the child other food or drink and breastfeed often. البريست فيدنج كان provide an opportunity for the mother to rest. بيبقى راحة بالنسبة للأم بدل ما تقعد تجهز الببرونة ويبقى liable للإنفكشن، فكده أسهل لها. father and other family members can help by encourage and helping the mother to rest. يدوها فترة إن هي ترضع الطفل وفي نفس الوقت ايه بتاع ده من ضمن ان هم هيدوها فترة ان هي ترضع الطفل وتبقى مرتاحة وهي بترضع الطفل متبقاش قلقانة. They can also make sure the mother has enough food and help the. لازم الأم كمان نتأكد إن هي بتاكل كويس عشان تبتدي ترضع الطفل وتديله الكمية الكافية من الرضاعة. breastfeeding after 6 months. وليه بيتكلم بعد 6 شهور؟ لأن أنا هنا بعد 6 شهور هبتدي أدخل نوعية تانية من الأكل مع الرضاعة. Any infant older than 6 months of age بعد 6 شهور need additional food. بيحتاج أكل إضافي and drink وسوائل from the age of 6 months to 1 year. من 6 شهور لسنة. البريست فيد بقى should be offered before other food to be sure the infant takes plenty of breast milk every day. مع الاكل لازم تبتدي تزود كمية الرضاعة الطبيعية، ياكل ويبتدي يرضع. الدايت should be cooked and الاكل بقى اللي انا هبتدي ادخله للطفل المفروض يكون مطهي كويس، في vegetables وفي جرين حبوب، وفي نفس الوقت في فروتس وفي some oil وفيش وايجز وتشيكن وميت وكل حاجه. وانا بدخلها للطفل المفروض ان انا اختبر الحساسيه بتاعتها عشان ما تبتديش تعمل له الرجي وتعمل له مشكله. وفي طبعا مجموعه من المينرالز والفيتامينز. general guidelines for complementary feeding are as following. complementary اللي هو الاكل الاضافي بجانب اللي هو او اكل تكميلي بجانب الرضاعه الطبيعيه. من 6 شهور لسنه breastfeed frequently and give other food. بدي الرضاعة الطبيعية ومعاها أكل إضافي، والأكل ده المفروض من 3 ل5 وجبات في اليوم. من 12 من سنة لسنتين بدي البريست فيدنج وفي نفس الوقت هبتدي أدي الأكل 5 وجبات في اليوم. بعد سنتين هيوقف بقى البريست فيدنج، المفروض بيعمل ويننج، وفي نفس الوقت هبتدي ادخل بقى الفاميلي فود كل الاكل اللي بيتاكل مع الاسره. special circumstances في شويه حاجات اخد بالي منها. woman infected with HIV اللي عندها الايدز كان potentially pose the virus. ممكن الفيروس يعدي من خلال البريست فيدنج فهمنع خالص الرضاعه الطبيعيه. وفي نفس الوقت اللي عندها بردك فيروس سي
وده هيبقى الطفل ريسك ان هو يبتدي يحصل له complication. فعشان كده هبتدي ان انا هيستعمل ايه الارتفيشال فيدنج اللي هي الببرونه. فالمفروض لو انكلين بوتل اند تيست اللي هي التيتينا بتاعتها كان كوز دايريا هتسبب له اسهال، وفي نفس الوقت هتاثر على الاير انفكشن وتاثر وتبتدي تعمل له الدايريا. واحنا قلنا الدايريا ان هي deadly for baby، ممكن تموت الطفل. if breast milk is not available، لو اللبن الطبيعي مش متاح، يبقى nutrition adequate breast milk substitute should be feed the baby by cup. ممكن اديله العصاير او اللبن بالكوباية. if infant who are feed breast milk المفروض greater risk of death and disease than breastfeed infant. طبعا الطفل اللي بياخد رضاعة طبيعية بيبقى جسمه محمي وفي نفس الوقت مناعته كويسة وافضل من الطفل اللي بياخد artificial feeding اللي هي الرضاعة الصناعية، وده بيبقى عرضة للامراض اشهرهم الديارية، وفي نفس الوقت بيحصل complication. اخر حاجة عندنا indicators of breastfeeding، ان البريست فيدنج زي ما احنا شايفين في الرسمه كده ان هو بيبتدي استمرار الرضاعة الطبيعية لسنة، تبتدي تزود اعمار الطفل وتقلل حاجة اسمها المورتاليتي وتمنع a complication for the child.